السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بحضراتكم معايا في وصفة جديدة من وصفات مطبخنا مطبخ سهام النحاس. النهاردة إن شاء الله زي ما حضراتكم شايفين معايا هنعمل مع بعض وصفة من الوصفات اللذيذة جدا. هنعمل مع بعض فاهيتا دجاج بمكونات سهلة ولذيذة وسريعة بإذن الله. تعالوا بينا نشوف إيه هي مكوناتنا وإزاي هتمشي معانا الوصفة النهاردة بإذن الله. أنا عندي هنا صدرين من الدجاج. الصدور دي يا جماعة أنا نقعتها في مَيّة ونُص معلقة صغيرة من بودرة الجنزبيل. آمم المرة دي ما عملتهاش بليمون أو خل أو ملح زي ما إحنا متعودين. خدت البديل بتاعها وخليتها هي بودرة الجنزبيل يا جماعة، وكانت النتيجة حلوة جدًا، فجربوها وإن شاء الله هتعجبكم. وبعد كده صفيتها كويس، وبدأت أقطعها مع حضراتكم زي ما حضراتكم شايفين كده slice. ولو الslice بتاعتي عريضة بابتدي أعملها ل شرايح رفيعة كده زي الشرايط زي ما حضراتكم هتشوفوا معايا. ما تبقاش الslice بتاعتي رفيّعة أوي، وفي نفس الوقت ما تبقاش تخينة، يعني وسط يا جماعة. نبتدي بقى لو لإن الشرايح عندي كبيرة شوية، فهنبتدي نعملها لشرايط كده أو صوابع زي ما حضراتكم شايفين كده. أقطع الصدور بالشكل اللي قُلت لحضراتكم عليه لحد ما أخلّص كل الكمية اللي معايا بإذن الله. نيجي بقى لتتبيلة الفاهيتا بتاعتنا. في بولة هاحط صدور الدجاج اللي أنا قطعتها، وأبتدي أتبّلها مع حضراتكم بإذن الله. عندي هنا حوالي 3 معالق من زيت الزيتون، تقدري تستبدليه بزيت نباتي لكن زيت الزيتون بيدّي نتيجة حلوة وtaste حلو أوي يا جماعة. عندي كمان حوالي معلقة صغيرة من البابريكا. عندي نُص معلقة من الشطة حسب الرغبة لو بتحبيها spicy، لو مش عايزاها spicy نقدر نستغنى عنها. وعندي نُص معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وعندي نُص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. هنضيف كمان نُص معلقة من البصل البودر، وهنضيف بهارات مشكّلة يا جماعة حوالي نُص معلقة، ونضبّط الملح طبعًا حسب الرغبة، وهاسيب لكم كل مقادير البهارات بتاعتنا دي في صندوق الوصف بإذن الله. نبتدي نتبّل بقى وندعك الصدور بتاعتي بالبهارات عشان تختلط بيها كويس. نقدر نسيب الخلطة دي من بالليل يا جماعة للصبح، ونقدر نعملها قبليها بساعة. لو أنتِ هتسيبيها من بالليل لوقت ما تجهّزيها بإذن الله، يبقى هتأجّلي البهارات اللي أنا باحطها دلوقتي دي، لكن لو هتعمليها قبليها بساعة، يبقى هتحطي كل البهارات دي مع بعض. أنا ضِفت هنا حوالي معلقة من الكمون، ومعلقتين من الصويا صوص، وهاضيف كمان من 3 ل4 فصوص من التوم المهروس. دول زي ما اتفقنا أنا ضفتهم قبل ما أسوّي الدجاج على طول لو أنا سايبة التتبيلة في التلاجة من قبليها بليلة، لكن لو هاعملها على طول قبليها بساعة على طول، يبقى ضيفي كل المكونات دي على بعضها مش هتفرق معانا في الطعم. نقلِّب بقى كُلّه كويس كده، ونروح نقطّع الخضار بتاعنا. أنا عندي هنا فلفل ألوان، عندي أصفر وأحمر وأخضر وأورنج، وعندي بصلاية متوسطة يا جماعة. نبتدي بقى نقطّع كل الخضار اللي معايا ل slice أو جوانح زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعًا الفلفل بيدّي قيمة غذائية عالية جدًا، وكل ما نوّعتِ في الألوان كل ما زادت القيمة الغذائية اللي بنقدّمها في الطبق ده. لكن لو مش متاح عندِك ألوان مختلفة نقدر نستعمل نوع واحد أو لون واحد يا جماعة، يعني هيأدّي الغرض بإذن الله.
نبتدي ننضف الفلفل زي ما حضراتكم شايفين كده، ونشيل الخيوط البيضة اللي بتبقى موجودة جوه الفلفلاية يا جماعة. نقطع البصل كمان لسلايس أو جوانح صغيرة رفيعة زي ما حضراتكم شايفين كده. جهزت الطاسة على النار وهبتدي أنزل بشوية من الزيت النباتي، تقدري برضو تستخدمي زيت زيتون المفضل عندك. نسخن الزيت كويس ونبتدي ننزل بسلايس الدجاج بتاعنا يا جماعة، ونقلب ونشوح فيه كويس جدا على نار عالية طبعا لحد ما يستوي معانا بإذن الله. لو الطاسة اللي انتي بتشتغلي فيها مساحتها أو حجمها صغير، تقدري تنزلي الدجاج ده شوية بشوية علشان ما يبردش معانا و ينزل العصارة بتاعته. لكن عشان أنا بشتغل في طاسة حجمها كبير فنزلت الكمية اللي معايا مرة واحدة يا جماعة. نقلب فيه كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. بياخد حوالي 5 دقايق ل7 دقايق ويكون استوى معايا. الدجاج ما بياخدش وقت خالص، وخصوصا انه متبل قبليها بليلة، فده التتبيلة بتطري معايا برضو الأنسجة بتاعة الدجاج يا جماعة. أطلعه بقى في طبق زي ما حضراتكم شايفين كده، وفي نفس الطاسة بتاعتي أنزل برضو بكمية صغيرة من الزيت، وأنزل بكمية الخضار بتاعتي اللي أنا قطعتها كلها يا جماعة، وأقلب وأشوح فيها كويس جدا لغاية ما تدبل معايا وأتأكد إنها استوت. أكلة بسيطة جدا وسهلة، وفي نفس الوقت نتيجتها حلوة جدا يا جماعة، وإن شاء الله كل اللي هياكلها هتعجبه بإذن الله. نغطيها بقى ونهدي النار علشان نتأكد إنها استوت معايا كل الخضار. دقيقتين 3 مش أكتر، وأبتدي أنزل عليهم بحوالي فصين من الثوم المهروس يا جماعة، عشان أتبل الخضار بتاعي ده وياخد برضو تست وطعم حلو جدا مع الدجاج بإذن الله. أشوح التومة مع بقية الخضار، وأول ما ريحة التوم تطلع معايا يا جماعة أبتدي أنزل بنص معلقة من الكمون، وحوالي ربع معلقة من البهارات المشكلة، ونص معلقة من البابريكا. نقلب البهارات دي كويس معاهم، وننزل تاني بالدجاج بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين كده. أقلب الدجاج بقى مع الخضار كله يا جماعة، دقيقتين ياخد كله من الطعم، وبكده هتكون الطبق بتاعنا جاهز إن شاء الله. في الوقت ده تكوني بتحمري البطاطس، تتقدم معاها بتكون حلوة جدا إن شاء الله. جبنا العيش الباجيت، أو ممكن أي نوع عيش فينو أنتي حباه، بس أنا بحب أقدمه قوي مع العيش ده، بيبقى شكله مميز وطعمه كمان جميل. نفتح العيش كده زي ما حضراتكم شايفين، نجهز طاسة على النار بمكعب من الزبدة،
وابتدي احمص في قلب العيش بتاعي، ياخد من طعم الزبدة يا جماعة. طبعا زبدة تكون حيواني نوع كويس، بيعلي معايا التست قوي، بيدي طعم جميل بإذن الله للطبق بتاعي. اتحمص معايا العيش زي ما حضراتكم شايفين كده. نخلص كل الكمية بتاعتنا ونبتدي نحشي في الساندوتش بتاعنا. نقدر نحط له اي صوص احنا عايزينه، انا هنا حطيت له صوص كوكتيل. نقدر نحط له كمان ساور كريم او مايونيز، الصوص المفضل عندكم تقدروا تضيفوه يا جماعة. ونحشي الساندوتش بتاعنا، ونكون حريصين بقى ان احنا نحط من كل الوان الفلفل الموجودة فيه، علشان يدي شكل مبهج كده للساندوتش واحنا بنقدمه ان شاء الله. ممكن نضيف له رشة من الجبنة الموتزاريلا او الجبنة البارميزان، ممكن من غير خالص، دي حاجات اختيارية تقدري تضيفيها اذا حبيتي. نكمل كل السندوتشات بتاعتنا وخلص طبقنا. شايفين ما خدش معانا وقت خالص يا جماعة. بالنسبة لصوص الكوكتيل لو عايزة تعمليه في البيت، هو كميات متساوية من المايونيز والكاتشب، مع معلقة من المستردة وعصرة من الليمون، وبنقلب كله مع بعض بيبقى جاهز معايا صوص الكوكتيل. وممكن تجيبيه جاهز من أي سوبر ماركت. جربوها، أنا واثقة إنها هتعجبكم جدا يا جماعة بإذن الله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، ودوسوا على الجرس اللي تحت الفيديو عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. وتابعوني على صفحة الفيسبوك مطبخ سهام النحاس.